اخوان، ملي وليتي كتشوف معاناة الفنانة في المغرب وكيفاش عايشين، كتقول الله يخليها سلعه. الواحد ما يكونش فنان في هذا المغرب كاع، نكون فنان في المغرب مالي. وبيني وبينكم دوك الافلام والمسلسلات اللي كدوز في المغرب، يلا بغينا غير شي مرات تفرقع شي طوموبيل، تريب شي دار، طيح شي طياره، والو اوه. فيلم طالع فابور، فيلم كامل فيه غير تقرقي بالناب. ودابا ملي كتسول شي مخرج تيقول لك حنا حكا كنمثلوا الواقع. ويل حنا كاع الواقع عندنا زوين للدرجة هادي، ما فيه مضاربة، ما فيه مطايفه، ما فيه مقاتله، والو. حنا مبقيناش عايشين في المغرب على هذا الحال، حنا راه واقيلا ولينا عايشين في السويد، حيت السويد هي اللي zéro اجرام. ودورا مع شي زنقه وتشوف اللي موقفوا لك بالملالس، وتشوف التحناط والعنف والواقع المر. تتفرج غير في شوف تيفي، ديك شوف تيفي يشوفوها les touristes، حتى touriste ما يبقى يجي عندنا. كاع المصايب ديال الدنيا جمعاتو، ها اللي حارق بواه، ها اللي قاتل امها، ها اللي مكريسي بنكه. شوف تيفي الشوهة، انا عندي مع الشوهة. ديال جريدة شوف تيفي، بونيت ديال شوف تيفي. وتخبروا البوليس والناس ما عرفوهاش ديال من. هما هادشي ما يديروش في افلام. حنا ما كتشعل عندنا حتى عافية، pompiers ما خدامينش، مكسلين pompiers عندنا حنايا، شادين ال congé العام كامل. وهذيك المرة في محطة ولاد زيان كثر من 3 الخطرات كتحرق. وتيقول لك الواقع. وحتى الممثلين ما كتعرف المشكل في المخرج ولا في السيناريست ولا في التمثيل. كتلقى الممثل عاطينه لقطة هي راه ما فيها والو، ولكن هو كيبغي يجبدها ويزيد فيها. التجربة ديالك، اخر عمل ديالك؟ اخر عمل مسلسل وجه الدراما. واش اللي خرجوا اخراج؟ شفيق صحيني. I will only speak to الغوتي. I will only speak to الغوتي. I will only speak to الغوتي. I will speak only with Al-Ghouti. I will only speak to Al-Ghouti. شو على تمثيل كي داير. انا بغيت الصراحة رومبو وارلوند يجيو يمثلوا عندنا. Lines funny because the way I say it with my accent. Get down. Movie line in history. People find just La balena siguen ahora la misma canción. You know, you boys want to shoot. Now's the time. And there isn't one of us that doesn't want to be someplace. But this is what we do. Who we are. ومالا دابا خاصها شوية تلعبوا على النبرة ديال الصوت وال visage وهالمشهد ناضي. شو الفرق كي داير؟ اليوم في الصباح جينا واحد المكالمة بالسبنيوليه غريبة، الترجمة ديالها كتقول الحوت العمى في الماء، نفس الاغنية. La balena siguen ahora la misma canción. الحوت هو البضاعة يعني الحشيش، الأعمى هو الظلام يعني الليل، الماء هو الميناء. نفس الأغنية كتعني نفس الطريقة. لا والو، حامضين اذاعة ديالهم، لا افلام لا برامج. حنا فين ما نشعلوا التلفازه نصبحوا على صباحياتهم. اهلا بكم معنا في صحي ولذيذ. قولوا لنا شي حاجة زوينة وحنا غنبقاو مقابلين صحي ولذيذ. السلام عليكم، جمعة مباركة، أهلا ومرحبا بكم. حلقة اليوم صباحية دوزام فيها لاله ماريا بن جلون في صحي ولذيذ مقترحة علينا. والفنان دابا اللي بغى يتشهر خص يخرج على برا. شوف مثلا غا منار ملي جات دخلوه في الاشهارات، دخلوه في caméra cachée، واحد بعقله بارك عليها منار، يا ودي راه ما سميتهاش منار. والاخر بالك يدوي معاه بالدارجة، كيسحابك كدوي بالدارجة، اودي راه ما كتفهمش العربية. شوف اش لصقوا لينا في دماغنا. السيدة جات المغرب تخلعات، في بلادها ما مشهورة ما والو، جات المغرب كلشي كيعرفها، منار منار منار، كلشي منار. حتى من السجناء المحابسيه كيوصل وقت الحلقة كلشي كيجمد، ومن عندهم خرج داك المصطلح ديال الكنار ديال منار. من كثرة ما كيتفرجوا متبعين دوك القوالب اللي كانت كدير، طلقوا على المساجين مصطلح ديال الكنار ديال منار. الكنار ديال منار. لقى واحد في ال chambre كيدور عند صاحبو، قول لي مال خونا، تيدور عنده الاخر شا هو، يقول لي واه خونا داروا لي كنار ديال منار. شوفوا الزرعوا لينا في دماغنا، واش لصقوا لينا. وفي المجتمع دارت المشاكل. كتلقى الراجل كيتفرج في منار، كيدور يشوف مول الدار، يبدا والله العظيم لا تزوجنا بكري تصيدنا، بحال هو كون كاع ما تزوج بكري كان غيجيبها منار، كي غيتفاهم معاه بعدا، هي كدوب التركية ولا ما نعرف، هو حتى العربية ما مقاده عنده. والمراة حتى هي تفرج في كمال، الدور تشوف راجل علال، كنت نقول في خاطرها الله يعطيك مصيبة، شو الرجال كي دايرين، منار منار ما كلشي منار. وبيني وبينكم شو التناقض كي داير، تيقول لك حنا ما خصناش نديرو وندوزو شي لقطات ما فيهمش حشمه، وفي نفس الوقت وسط المسلسل تيدوزو لك شي اشهار في كل شيء الا الحشمة. الوحدة في التلفازه كتقول لك always بالاجنحه. طرت لي هاد القضية البارح، انا نيش مريحين مجموعين مع الدار، يلا غنحل نهز السميره باش نحل بها الصيام. شوية كنسمع ما فيش بقع ما فيش آلاء. ولدي اش غنقول لك، اصلا بعدا اللي عامل هذا اللي داير هذا الاشهار ممكن ما عندوش ولادو، ما عندوش اختو، ما عندوش امه، لان حشوم. ما عندهمش على شي مرقوال. هكاك مدوزين لك مرا بعقلها وشي بنات يديروا اشهار ديال فاطي، وقالت لك كتحس بالراحة، كتستعملو هي وبناتها وراجلها في بعض الاحيان. ويلي هو اهانه هادي. واحد هو اللي قلب راسو، تولي تديرو حاس بالراحة ديك النهار في رمضان. والمشكل ولاو كيدوزو قد قد مع الفطور، هو الاول ما غنفطرو شعلنا التلفازه بالاشهار، كلشي دور راسو، شي كيز الحريره، شي كيجاري في اتاي، نقص بالو كيسول شنو هو هذا، اش غتقول ليه؟ ما بقينا ما نقولو. بالو كيسحبوا شي بيمو جديد ولا قتلونا باشارات، التلفازه عامرة بالاشارات، ملي تشعلوا انت الاشارات اشارات اشارات، بحال بارك فهري الصابون هضانون هجافيل، ما بقيتش يفهم والو، هري صافي. والمشكل ما تيقولش لك حتى الثمن. وكلوفو حتى هي نهار بانت كملات الباهيه، كلشي ماكدونالد. ديك المرة في المقبرة شي ناس هازين ماكدونالد وكيفرقوا، شحال هادي كان الخبز وكسكسو وكيتفرقوا على السعايه، دابا ولا ماكدونالد، واحد هاز 100 ماكدونالد وكيفرق، خذ لالا خذ لالا اجرنا لله خذ لالا. تقادا لي ماكدونالد تبعوا شي وحدين تا هما كانوا باغيين سلعه ماكدونالد، واحد بعكاز وتابعو، راه ليا وليد الفريت، تا اش من فريت، ماكدونالد ماك بيتزا ماك تاكوس وماك بسمنه وماك كسكس والو. والمشكل مكونات اصطناعيه، غا كينفخ، كدوز نص ساعة خاصك ماك بيتزا اخرى، واجي يضرب ماك بسمنه وماك حريره وتشوف اللي ماك القهمه كي دايرة. والمشكل دابا كتفرج بغيتي ولا كراشي، المهم كتخلص. واحد عنده كوري ديال الدجاج دخل دوزام، قال لك لا حقا الدجاج غيتفورما ببرامج ديال دوزام، اش غيدير مسكين؟ مخلص دخل دوزام. وشكون قال لكم انا باغي نتفرج كاع انا في هاد الدوزام؟ لا هو تفرج وبزز، دايرين ما بغاو مدوزين اللي بغاو، حنا كنتفرجوا امرنا لله. والمشكل هو دابا وليتي كتفرج وال télécommande في يدك، باش اي لقطة ماشي حتى ليه طرن تقلب وتعتق الموقف، ما بقيتيش تثيق. والدراري الصغار البرامج دابا اللي كاينين ديال الناس كبار، والاطفال نساوهم، مفكرينهم غير في اشهارات، شي اشهار ديال عصير الابطال، شي مسكه، شي فرماج. بكري بعدا كانوا برامج ديال نادي المرح، عالم فريد، دابا والو، اطفال تفقدوا. وفينا هما حدا ستوباش هازين الشوافن. تمشيو للمدرسة تيقول لك لا بقى حي النساء، ما بقاش حي الاطفال الصغار. فين كتنعسوا نتوما؟ محطة كتنعسوا حدا الجامع. اللي عنده الشيفونه مرقده في الدوليو كيبغي يمسح لك بها انت الدجاج، تا عندك موطور وبغى يمسح لك الدجاج، مسح لك الدجاج. شحال كتروا الدراري، ما كاين غير ولاد اطلق. ودابا ولا ماشي ولاد اطلق، دابا ولا ولد ولوح فطار الزبل، عاش هي هذيك، التحق بالزمره ويخرج حتى هو للشانطي من بعد. خوتو حنا باقيين داوين عليها، هما شوف تيفي تا هما قال لك اعتقال رجل ستيني كيعاشر بالقوة الاطفال الصغار. راه مشكلة الدائرة ديال البيدوفيليا، والمشكل الخطير هو انكم نتوما اللي كتولدوا ولادكم وكتطلقوهم من الزنقة، راكم ما كتخربقوا صاحبي. وحضيو ولادكم وما قادينش على تحضيهم، ما تولدوهمش صديقي. واه وليتي كتلقى اطفال يلاه تزادوا ملوحين في الطارو، وجمعيات حماية الاطفال وحقوق الاطفال فينهم ناعسين. تلقى الدري مسكين متشرد مشمكر موضر، ديز من حدا شي قهوة حتى كيشوف اشهار ديال كيري كيفاش كتاكل كيري، هو ما لاقيتها محراشه، وكيبان ليه داك الدري في اشهار هكا كيدير، هو مسكين كيشوف راسو بديك الدجاجة كيحقد، واه سوه. اش غيدير عليه؟ داوين جمعيات ناعسين، كاينش اللي غيوريه الطريق، ما كاينش اللي اودي. موضوع طويل وما غيساليش. j'aime، الاشتراك ديالك، التعليق ديالك لتحت حول الموضوع. نشوفكم في فيديو جديد، تهلاو.